يا رب إني قد أتيتك تائبا فاقبل بعفوك توبة الندمان. كم جئت بابك سائلا فأجبتني من قبل حتى أن يقول لساني، واليوم جئتك تائبا مستغفرا شيء بقلبي للهدى ناداني. عيناي لو تبكي بقية عمرها لاحتجت بعد العمر عمرا ثاني. إن لم أكن للعفو أهلا خالقي فلأنت أهل العفو والغفران. روحي بفضلك يا إلهي قد هفت وتشققت عطشا له أركاني، فاقبل بجودك توبة القلب الذي قد جاء يسعى من دجى العصيان، واجعله في وجه الخطايا ثابتا صلبا قويا ثابت الإيمان. فامنن بعفوك يا لطيف فأنت ذو كرم وجود يا رفيع الشان.